عرفتوا السن ديال السيدة فايت 100 عام، تبارك الله ما شاء الله. بنتها اللي جات معها عندها 60 عام، باقي لحد الان انا غادي وكنتصدم بشوية بشوية. اشنو غنلقى؟ هذه هي اللي صدمتني، هذه هي الصدمة الاخرى. السلام عليكم. طبيب جات عنده امراة عجوز عمرها اكثر من 100 عام، شوفوا شنو وقع ليه معها، صدمة كبيرة. تحياتي لكم، بارطاجيو. السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا على خير. donc بغيت نبارطاجي معكم، نتقاسم معكم واحد التجربة اللي عشتها في العيادة ديالي. كان جات عندي واحد السيدة هاد الايامات، واللي غنأكد لكم بها باللي هاد الخوال الخاوي اللي كتاخذوا ديال المكملات ما خدامش لكم، وهاد ال changement، التبديله ديال le rythme ديال النظام الغذائي ديالكم والنظام ديال النوم كله لا علاقة له مع الواقع ولا مع الصحة. راكم ما كتعطبوا في الصحة، انا غنأكد لكم دابا. donc جات عندي واحد السيدة، جات عندي من واحد البروج صافي. donc انا عادة في la consultation ديالي كناخذ les constantes. السيدة اللي معايا الله يجازيها بخير، المساعدة ديالي، كتاخذ les constantes vitales، كتدخلوا لواحد la salle هي الاولى. اول حاجة كيدار كي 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 كياخذ la saturation، النسبة ديال الاكسجين في الدم، la pression artérielle اللي هي la tension، المصطلح العامي، mais هي scientifiquement c'est la pression artérielle، parce que وحده القياس ديالها c'est en millimètre mercure. عاد كناخذوا ليه dextro، كناخذ انا التحليله ديال السكر systématique داخله في التدويزه، ودقات ديال القلب والحرارة، la température. Très bien. كتاخذ ليه هذيك constantes، كتعبرهم وكتانستاليه ليا في واحد la salle اللي فيها انا فين كندير التدويزه ديالي وفين كنقلب المريض، ومن بعد كنديروا التلفازه تما حدا l'échographe. انا وكتدخل ليا la fiche، دخلت ليا la fiche، غنشوف فيها غنلقى عرفتوا السن ديال السيدة فايت 100 عام، تبارك الله ما شاء الله. فاش غنمشي غنلقاها déjà تكات فوق le lit، نعسات. انا قلت هاد السيدة ملي بان لي داك l'âge، السن، donc بديت درت ليها l'interrogatoire، ديت وجبت معاها في الهضره، ضحكت معاها شويه، يلاه غنبدا قلبتها et tout في التلفازه. ساليت، قلت لهم، حيت انا بانت لي ديك 107، قلت غتكون فتره، قلت مع راسي تكون فترة انا النبوله باش خاصني نشوف ليها واحد البلاصة في النبوله، باش نشوفها خاصني نشرب الماء مزيان. donc انا قلت تشرب، قلت لبناتها، جات معاها بنتها وبنت بنتها، بنت بنتها عندها شي في les environs ديال 16، 14، une adolescente، وبنتها عندها هاد المراة هادي، هاد المراة اللي عندها 100 وفايته ال 100، والده شي 10 النفوس، 10 البنيات، العيالات ماشي بنيات. بنتها اللي جات معاها عندها 60 عام تقريبا، في les 60. قلت لهم ديوها la salle باش تشرب الماء، هادشي راه في رمضان. قلت لهم ديوها في la salle باش تشرب الماء، وهي تشوف فيا المراة، قالت لي: على وليدي ما عندكمش في رمضان؟ ما صايمينش نتوما؟ قلت لها: لا صايمين. انت الحاجة صايمه؟ قالت لي: اييه، وعلاش ما نصومش؟ قلت لها: صافي مرحبا. يلا بغيت نوضوها، قلت لي واش بلاتي نعاونكم فيها، وهي تعاود تشوف فيا ثاني، قالت لي: لا ولدي نقدر نوض بوحدي. ناضت بوحدها، تبارك الله ما شاء الله. ديك المراة عزات عليا بزاف، وبقيت مجمع معاها في la salle d'attente، وعرضت عليها تجي تشرب معايا قهوه، وقالت لي: غنجي نشرب معاك قهوه. قالت لي: انت عندك القهوة في العياده؟ قلت لها: عندي واحد الماكينة صغيرة ديال القهوة كنشرب بها قهوة مرة مره، غتجي تشربي معايا قهوة انت؟ قالت لي: والله تنجي عندك مورا رمضان. صافي، سالينا la consultation، قلت لها: واش نهبطها معكم في الدروج؟ بعد باقا ما، وهي تقول لي: كيفاش تهبطني في الدروج؟ على دوك الدروج شكون طلعهم؟ طلعتي معايا انت؟ قلت لها: لا. قلت لها: طلعتهم على رجلي، تبارك الله ما شاء الله. هنا باقي لحد الان انا غادي وكنتصدم بشوية بشويه، لان باش تفوت ال 100 وتبقى en activité comme ça، الله يخلي لها صحيحتها والله يطول في عمرها. زعما صراحة الله عجبتني ديك السيدة صراحة الله. باقي ما كملتش، ساليت les consultations، هما تعطلوا دغيا بالخف، كانوا ما دازوا الاخرين، ما انا ما عنديش الناس بزاف. donc شفتها بالخف غنهبط نهز، مشيت انا نخرج باش نمشي بحالي للدار. اشنو غنلقى؟ هذه هي اللي صدمتني، هذه هي الصدمة الاخرى. غنلقى بنتها اللي في عمرها 60 عام جالسة في الدروج ديال ال cabinet حيت الاخر ديال النهار في رمضان مع ديك 4 تقريبا، بنت بنتها l'adolescente، المراهقة اللي عندها ما بين 14 16 عام، جالسة في الدروج، سلام معاهم الصيام. شكون كيشير على الطاكسي؟ المراة الكبيره. والله العلي العظيم الا المراة الكبيرة اللي شاده كتشير على الطاكسي. هذا المنظر انا خلاني وقفت وقفت وبقيت كنشوف. عرفتوا شنو سببكم؟ ها هو اكبر دليل علاش هذيك المراة مسكينه بقات شاده الصحيحة ديالها، والله يطول لها في العمر والله يزيد لها في صحتها. علاش؟ الماكلة البلديه، وسير دير هذيك مكملات، والله تتشير عليك بهم بالله، ولا قول لها شي بيتزا ولا شي. ما كنقولش ماشي ضد البيتزا ولا ضد التاكوس، وليتو كتاكلوا des sauces، حكا هذوك les sauces تما كارثه. اش من colopathie fonctionnelle، واش من قولون عصب، راه كتبقاو تدوروا في حلقة مفرغه، كتبقاو تدوروا اي بوحدكم. والله العلي العظيم، الله يصوب، الله يصوب. البرقيه مفهومه. اول حاجة غنقولوا شكرا لهذا الطبيب على التوضيح ديالو لهذا الشيء. ثاني حاجة، ما تنساوش تطبقوا هذا الشيء اخوتي، بالاضافة الى انكم تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء اللي قراب لكم باش كل شيء يستافد. وكنتمنى لكم تكونوا استفدتوا معنا، والسلام عليكم ورحمة الله.